يوم الرابع لساوي غرفة صانع محتوى. غيرنا التخت، جبنا مراية وضفنا شغلات جديدة. واليوم اجا وقت السيت اب. هالطاولة من اول ما حطيت لها اللزاق الخشبي وانا مو مرتاح فيها، فقررت مبدئيا شيله ورجعها للونها الاصلي. بلشت شيل بهالاغراض، فكيت كل الكابلات من الجهاز وفضيت الطاولة على الاخير. بلشت شيل من اصغر قطعة وانشالت معي، بس المشكلة انه تركت وراها كل اللزاق. عقولة الشات انه لازم حميها شوي، فسشورتها على الخفيف وشكله الحرارة زادت الطين بلة، صار يطلع لزاق اكتر واكتر. شلتها على السريع، نظفت اللزاق ورجعت جديدة. فكيت هالقطع لنبدا بالطاولة، وهلا اجا وقت الصعب. اول شي فكيت الورق اللي من الطراف، كان نشفان وعم يتقطع كل شوي، شكله ورطنا حالنا كالعادة. وكملت تقشير ع كيفك. شلت اول قسم بنجاح، بس اللزاق كان عم يلعب لعب على الطاولة. وبعد معاناة طويلة هلا اجا وقت نتخلص من كل هاللزاق. تذكرت انه الكحول بشيل اللزاق، فجبته ومحارم معطرة كمان. غرقت المحرمة ونزلت فرك بهالطاولة، وشكله زبطت معنا يا معلم. بلشت شبر شبر امسح وشيل بهاللزاق، وهلكت وانا عم نظفها. بس بالاخير رجعت وكالة، الله وكيلك. وهلا اجا وقت تظبيط الكابلات اللي دايما بحاول اتفاداهم. جبت الشاشة لنبدا نوصل الكابلات، وتذكرت انه هالستاند ما فيني اربه كتير لعندي وانا عم اشتغل، فطلبت واحد وركبت المايك مكانه لوقت ما يوصل الستاند. وعحظي طلع بيجي فرض، فركبت كل القطع، ثبته على الطاولة وحطيت الشاشة على الستاند الجديد. منظر طالع احلى من اللي قبله بكتير. كنست ورا الطاولة وفتت فوتي بالكابلات، بس هالمرة رح ساوي الشغل صح. حطيت السبيكرات بمكانهم، وبعدها بلشت بكابلات الشاشة، دخلتهم جوا الستاند لنخفيهم على المزبوط. حطيت الكمبيوتر مكانه، بس حسيت انه خلينا نترك الطاولة فاضية هالمرة، فنزلته لتحت وفرقت مثل عادة. رجعت وصل بهالكابلات ورتبهم، صرت اجمعهم كلهم والزقهم مع بعض لصاروا كابل واحد. نفس الشيء الطرف الثاني، وهيك الكابلات اختفت تماما. وهلا اجا وقت نحط شيء صار لكم عم تقولولي عليه سنة، وهو الماوس باد. خلص اجا وقتها، يعني الماوس رح تدعيلي هلا. وهيك صار شكل السيت اب النهائي. حسيته اختلف تماما عن قبل، بس قلت خلينا نجرب ونلزقه على الواجهة. فشو رأيكم، نخليه هيك ولا نرجعه للنص؟ ما تنسوا سبسكرايب وقولوا لي شو نغير كمان بالغرفة.